السلام عليكم البنات، كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ مزيانين هانيين؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير، وكنتمنى الموصفات اللي متعجبكم ان شاء الله يا ربي، واللي عجباتهم كنتمنى ما ينسانيشي. اليوم معكم في وصفه جديده ان شاء الله يا ربي. دابا غادي نبدا معكم المقادير شنو هو التحضير ديال البيتزا. بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نبدا بالكبده ديال الغلم، انني مقطعها رقيقه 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 رقيقه. بالكبده د الغلم غادي نبدا نقطعها فوقها المدنوس. غادي نبدا بالفلفله. واني كتعجبني الفلفله يمكن لها نقليها. انا كتعجبني القرعه، درت غير شويه د القرعه. اللي ما كتعجبش القرعه يمكنلوش يديرها، ما نديرهاش بلا ما ديروها. لا اللي كتعجبو يديرها واللي ما كتعجبو ما يديرش. انا كتعجبني غادي ندير القرعه حتى هي، غادي نقليها. غادي نشحر الكبده ديال الغلم بالبصله. هذا لاصوص عندنا حنا، هذا لاصوص يعني واجد. هذه الصلصه وهي مديره بالفلفله ومطيشه، صلصه الفلفله ومطيشه مخلطه يعني واجده. يمكن لي انا ندير لها التحريره وصافي. هذا عندي جبن محكوك، شفتوا الجبن محكوك حتى هو غادي نحتاجو. غادي نحتاج الملحه، غادي نحتاج الحرور اللي هو الفلفل الاسود، غادي نحتاج الكمون. دابا غادي نجي للعجينه. شنو هو غادي ندير؟ غادي ندير جوج كيسان ونص ديال الطحين ديال الماء، كيسان د الماء، جوج كيسان ونص ديال الطحين غادي ندير. وغادي ندير معشقه ديال الخميره عاديه د الخبز. حنا هنايا عندنا في تركيا عندنا هاد الخميره هادي دايره بحال الحبيبات رقيقه بحال الشيشه. نتوما في المغرب عندكم الخميره مزيانه. وغادي نحضر ملي غادي نعجن العجينه غادي ندير ليها الزعتر. ها نتوما الزعتر محكوك غادي ندير العجينه باش تجي داك المذاق زوين. دابا غادي نخليكم وغادي لكم طريقه تعجينه العجينه كيفاش غادي نحضرها. دابا البنات بعد ما درت هنايا جوج كيسان ونص ديال الطحين درت الخميره والملحه. دابا غادي نكلي نعجن الطحين. بسم الله. غادي يمكن لكم تعجنوا ولكن الطحين ما خصوش يكون، العجينه تكون ثقيله، خصها تكون خفيفه وتخليوها واحد نص ساعه هي كترتاح. بعد ما ترتاح وتنفخ وتخمر شويه غادي نوريكم كيفاش ديروها في الطاسه. بحال هكا كتبقاو كتعجنوها حتى كترخف. دابا ما غاديش نكمل ندير معكم لحقاش غادي نوريكم الطريقه. من بعد غادي ندير الزعتر. البنات دابا بعد ما وجدت العجينه خفيفه ما كتشوفوها نتوما، ماشي شي ثقيله خصها تكون. غادي ندير فيها الزعتر. العجين ديروا فيه الزعتر. غادي تبقاو كتخلطوا حتى يدخل داك الزعتر مزيان فيها. عندما الطحين ديال التواركه الله يحسن العون يا اختي. عندما الطحين كيتلصق شحال الطحين د المغرب زوين. غادي ندير دابا الزيت غادي نكب في العجينه نخليها ترتاح واحد شويه، ترتاح واحد نص ساعه باش ترتاح مزيان. غادي نخليكم ومن بعد غادي نوريكم طريقه التحضير ديالها في التفصيل. البنات دابا وجدت الزيت. غادي نحضر الفلفله. غادي ندير الفلفله تقلى. هذه الفلفله كنديروها كتقلى شي مزيان، يعني كدير نص
غنقلي الفلفله. من بعد غادي نكليها نشحر البصله والكبده ديال الغلب. البنات بعد ما جبت الفلفله قليتها، ماشي تقليها مزيان يعني، قليوها يعني تتسرخى، يمكن لكم تحيدوها. دابا يمكن ليا ندير البصله، ولكن داك الزيت النيت كنقول لكم ما ديروش زيت اخر، داك الزيت اخر باش كيدخل داك اللذه ديالو بعضياتهم. غادي نخلي البصله تشحر شويه، البصله تشحر، يمكن ليا ترخى وتشحر شويه. غادي يمكن ليا نكب الكبده ديال الغلب. الكبده دايرها طريقه كبته دقيقه بزاف، قطعها. غادي نوريكم كيفاش غادي نحط الكبده. البنات بعد ما ترخات لينا البصله، شحرات مزيان وتسرخات، غزاله صلاه على النبي، ريحه زوينه كتشهي الصراحه. دابا غادي نكب الكبده، غادي نشحرها بالبصله، غادي نبدا نخلط، نبقى كنخلط حتى يتخلطوا بعضياتهم بطريقه مزيانه. دابا يمكن ليا غادي ندير شويه نص معلقه صغيره ديال الكمون، غادي ندير نص معلقه صغيره ديال الحروف اللي هو الفلفل الاسود، غادي ندير معلقه صغيره ديال الملحه. صافي كتبقاو كتحركوا وهي كتشحر نتوما عارفين الكبده غير كتقلى دغيا كتشحر دغيا. الصلاه على النبي كتولي منظر اللهم يا ربي كتشهي خات نسمه زوينه. كنتمنى تجربوها البنات، وحق الله العظيم تتعجبكم وتردوا عليا خبر ان شاء الله. البنات بعد ما وجدت الكبده ديالنا ديال سميتو، بدات في الطريقه كيفاش وجدت، تشحرت مزيان، بدات كتشهي غادي نوري نحضر دابا من نطفي البوطه، وغادي نولي معكم نحضر لاصوص ديال البيتزا. البنات دابا غادي نحضر لاصوص هو ما حاضر، حنا نوليو نحضروه. بعد ما بدلت الزيت ديال الكبده وزيت واحد اخر، غادي نحضر لاصوص. يمكن لكم ديروا مطيشه محكوكه، تحكوا مطيشه ما كانتش عندكم صلصه، ولكن الصلصه الحلوه مزيانه. انا عندي هاد الصلصه مخلطه بالفلفله حمراء، غادي ندير شويه ديال الحرور والفلفل الاسود، غادي ندير شويه ديال الكمون. اصلا هي حلوه ما خصنيش ندير ليها الملحه بزاف، خصني ندير ليها شويه ديال الملحه، اصلا هي فيها الملحه. غادي نبقى نخلط، كتبقى كتخلط بحال هكذا لاصوص 4 دقائق. اصلا هو هي التواركه كيديروا الصلصه كيحضروها بيديهم، يعني زوينه. بعد ما غادي نحضر لاصوص غادي نوريكم البنات، بقاو معايا. كنت نتمنى هاد الوصفه تعجبكم وتجربوها ان شاء الله يا ربي. البنات دابا وجدت لاصوص وجد، باغي نطفي البوطه من بعد غنولي معكم اخوتي وغادي نوريكم العجين راه وجدات. دابا غادي نديرها في الطبسيل ونخشيها في الفران، وغادي نوريكم التحضير المقادير ديال البيتزا. البنات دابا وجدت العجين،
غادي نديرها في الطابسيل وغادي نبقى تجي هكا ترتاح دابا. يمكن لكم تخبطوها ملي كترتاح نص ساعه يعني 40 دقيقه حتى ل 35 دقيقه. كتبقاو كتخبطوها بحال هكا في الطابسيل. كتبقاو كتخبطوها. اللوين ديالها زوين مع الزعتر، كتلقى داك النسمه فيها زوينه. وبعد ما كطيب كترجع كتحمق والله الا كتنجع كتشهي. العجينه مع خفيفه كتشد ليا في يدي. غادي نبدا نطلق من الحواشي. كنتمنى تعجبكم وتجربوها ان شاء الله يا ربي يا البنات. البنات اللي كانوا عندكم وليدات في الدار بحال كي وليدات في الدار كيعجبهم بيتزا، يمكن لكم ديروا لهم بيتزا. العجين خصو يكون خفيف باش كتجي فشيشه، ما خصوش يكون ثقيل بزاف، ما خصهاش تجي غليظه بزاف، يعني ما بين وبين. انا غنوريكم كيفاش الطريقه ديال. صافي دابا ما وجدت العجينه غادي نبدا نجيب الفرشيطه وغادي نبدا نثقب في هاد العجينه. نبدا نثقب حتى كامله نثقبها باش ما تجينيش منفوخه، باش تجيني لورمان. غادي نجي نوريكم الطريقه كيفاش تبقاو تثقبوا بحال هكا. تثقبوها كامله، تثقب كامله تثقبوها بحال هكا الحواشي من كل جميع ما يكون. تبقاو تثقبوها بالفرشيطه. بعد ما تثقبوها ما غاديش تنفخ، غادي تنفخ شي حاجه ولكن نورمال، غير تنفخ غير شويه، ما غاديش تنفخ كامله. لحقاش خصكم تثقبوها، ما تنساوش تثقبوا العجينه باش لما ثقبتوهاش راه غادي تنفخ لكم وغادي يولي لكم مشكل واحد اخر. انا كنقول لكم ثقبوا العجين. غادي نخليكم، غادي نديرها في الفران وغادي نرجع نوريكم البنات بحال كطيب وانتم كتثقبوا. البنات غادي نخشي العجينه في الفران دابا. غادي ندير ليها 200 د الحراره. 200 د الحراره ديروا لها صافي. ما تنساوش باش ديك العجينه كديروا ملي حدكم هي كطيب وانتما كطلعوا عليها وكتشوفوا وكتبداو تثقبوا بالبورشيطه باش ما تنفخش. البنات دابا غادي نخرج العجين ديالنا بعد ما وجد، غادي نخرجها من الفران طابسيل ونوريكم الطريقه كيفاش وجد وما تنفختش. ها نتوما كامله ثقبتها باش ما تنفخش، باش تجي لورمان ما تنفخش العجين. دابا غادي نوريكم طريقه التحضير ديالها، غادي نوريكم اخوتي دابا الطريقه كيفاش غادي نوجد هاد البيتزا. دابا البنات غادي ندير لاصوص. غادي نبدا كندهن لاصوص ضروري دهنوها باش كتجي تغطيوها كامله تغطيوها حتى من الحواشي تغطيوها. انا كنقول لكم جربوا هاد البيتزا ودوا يا الخبر البنات. لا عندكم وليدات في الدار ديروها ليهم، شهيتوها بغيتو توجدوها لراسكم بلا ما تجيبوها من برا من الزنقه، ديروها لراسكم. هادي مزيانه، قضيه مزيانه، يمكن ليكم ديروها في داركم. الدار راها بسيطه بزاف، ماشي شي حاجه صعيبه، بسيطه بزاف. كنقول لكم جربوها خوتي وردوا عليا الخبر، واللي عجباتو ما ينسانيش ويدير لي ابوني ويدير لي لايك ويدعمني. الله يجازيكم بخير. دابا غطيتها باللاصوص. غادي نجيب الكبده كيف ما شفتوها مسحره زوينه هانتوما بالبصله.
غادي نبقى كنكب هنا. سمحوا لي اخوتي الا شبيت شي وحده، كنقول لكم سمحوا لي بزاف الا كانت شي وحده تشهات. صراحه كتشهي. انا بيدي والله الا دابا كتاكلني عليها كرشي. كنتمنى والله الا كنقولها وكنضحك والله. انا بيدي كتاكلني كرشي على هاد البيتزا هادي كيف ما كتشوفوا. ها نتوما كديروا بحال هكذا. يمكن لكم ديروها كل واحد اش كيعجبو، يمكن لكم ديروها بالسورسيط، يمكن لكم ديروها بالدجاج، يمكن لكم ديروها بالحوت، يمكن لكم باش ما بغيتو باش ما عجبتكم ديروها. دابا هذه الفلفله غادي نزوق بهذه الطريقه. غادي نحط الفلفله. كنقول لكم اخوتي جربوها، راها زوينه بزاف وبسيطه، ماشي شي حاجه كبيره. العجينه راها سهله حتى ديالها. كاين اللي ما كيبغي كيقول لك كيفاش غادي ندير العجينه ديال البيتزا، غتجي منفوخه. كنقول لكم ملي تعجنوا العجينه ديروا 2 كيسان موس ديال الطحين، وملي تعجنوها يكون الطبسيل على قد الذوق ديالكم موصب. بعد ما تعجنوها ديروا لها الزعتر محكوك، وديروا ليها تخلوها تخمر نص ساعه العجينه. ديروا الزيتون بحال هكا. يمكن لينا دابا نديروا الفرماج محكوك هكا. عاد نولي نخشيها مره اخرى في الفران. بعد ما غادي يذوب هذاك الفرماج وغادي يشد فيها، ها نتوما بهذه الطريقه كنغطيها بالفرماج. كاين اللي كيبغي الطريقات، وغادي نقطعها ونعاود نديرها في الفران باش الفرماج يذوب ويشد فيها، تبقى تجي كتجبد زوينه. ديروها البنات، كنقول لكم ديروها. زوينه بزاف وحق الله زوينه. انا راجلي ملي كنديرها ما هو كتعجبو. دابا غادي نقطعها البنات، غادي نقطعها وغادي نخشيها في الفران مره اخرى باش غيمكن ليا يذوب هذاك الجبن هذا الفرماج اللي حطيته. هانتوما يمكن لكم تبقاو تقطعوا هكا، تقطعوا طريفات. ها حتى العجين ديالها كيجي فشيشه وما منفوخاش بزاف، كتجي زوينه ما منفوخاش زوينه، يعني لورمان. ما كيجيش العجين ديالها شي قاصح، كيجيش العجين ديالها قاصح، كتجي طريه كتجي زوينه. بقى لي غير هادشي الطريف هذا. قطعوها، يمكن لكم بغيتو تخرجوها من الفران وتقطعوه، بغيتو تقطعوها قبل ما تخشيوها في الفران. دابا غادي نخليكم وغادي نخشيها في الفران، ومن بعد غادي نرجع لكم نوريكم كيفاش وجدات البنات. دابا وجدت البيتزا ديالنا، وجدت خرجتها من الفران. دابا كنوريها لكم. ها نتوما كيفاش زوينه كتشهي صراحه الله. كنتمنى تجربوها وكنتمنى تعجبكم البنات ونكون خفيفه عليكم، وكنتمنى تعجبكم اكثر مني غادي نوريها لكم. غادي نقطع شويه. ها نتوما كتبقى كتجبد. ها نتوما خفيفه فشيشه، نتوما ماشي قاصحه يعني فشيشه. بسم الله الرحمن الرحيم. زوينه والله حتى لذيذه. دابا بقات تاكلني كرشي عليها. اللي شهيتي يسمح ليا، وكنتمنى تجربوها البنات والله حتى زوينه وغزاله، وراها خفيفه بزاف وبسيطه بزاف. وجربوها حتى اللي كانت ميدات في الدار ديروها ليهم بلا ما طلبوها من الزنقه، حيت نعرف يكونوا موجدينها، ما عرفوا باش موجدينها واش ولا احسن توجدوا في ديوركم. وكنتمنى تجربوها. تبقاو على خير، معكم في وصفه جديده ان شاء الله. واللي عجباتكم كنتمنى ما ينساليش